وثقه بالقران. بس انت 50 واحد مثل الغنم يذبحون بيهم؟ والله العظيم اللي راح يذبحون بيهم؟ بالقران اللي يروح يدخلون المحافظة، قوة تدخل المحافظة وحد عنده علم بيها؟ والله العظيم اللي راح وغيره. هو هذا بالوليد احنا احنا خسارة لنا قبل خسارة. وياك ونفزع وياك، بس ما تجي قوة تمثل باولادنا وتطلع سالمه، قسم بالله ما حد يسكت عنها. هاي القوة اللي ابدا لا تحددونهم، لا تحددونهم، تقولون فلان اللي قتل وتجيبون الى الناصريه. انا قدمت التقرير. قدمت الى الناصريه، ما يجي يذبحون الطيارة بغداد، العن والدي ووالد الطيارة. هو عبد المهدي حقهم قدم. والله العظيم هاي سد كفو كفو يا عمي، للزلم بيبان، كل باب الصنف مكتوب. يا عمي للزلم بيبان، كل باب الصنف مكتوب. يجل السامع اكو باب الردى يفشل وما مرغوب، واكو باب البخيل العمرة ما مشهوب، واكو باب الهلا التنحكي بلا مقطاع، واكو باب البخت ما بيلحق مغلوب. ابن خيون وباب المريله بيهلك طالع طاب، باب المريله، باب المريله بيهلك طالع طاب. بختهم عامر وديوانهم منصوب. الناس تسولف عنهن ياهن، صحنك ومسرق المقلوب، الناس تسولف عنه ومسيل دموعكم والغاز والدخان وحواجز والتهم والاعتقالات. هذا ما نزلن من الهمة صبعين، شعب يستنكف من المو ثقيلات. مسيل دموعكم والغاز والدخان وحواجز والتهم والاعتقالات. هذا ما نزلن من الهمة صبعين، شعب يستنكف من المو ثقيلات. شباب وعلى السواتر سووا افعال ما سواها واحد بالحكومات. امس نشفت قصصكم وانا هديت، ارد عرقت قصصكم والكرامات. امس سلمت كم ثايا العدل الله وانا رديتها ودقيت ثايات. انا الشعب العراقي الكل تاريخ، نطيت قدمه من اجل الحجابات. ايش ورا السكتة بعد؟ ايش ورا السكتة بعد؟ وشلون جارتها اختنا انهضمت وقصت قصيبتها؟ ايش ورا السكتة بعد؟ ايش ورا السكتة بعد؟ وشلون جارتها اختنا انهضمت وقصت قصيبتها؟ بنت الناصريه طلعت راد الثار يخسد شارب الماره في العملته. بنت الناصريه طلعت راد الثار يخسد شارب الماهد العملتها، العملة تهز الشارب حيهم. وين اهل الغيرة؟ العملة تهز الشارب. وين اهل وصل حدها صدق لو ذله لو تنهاب، وان شاء الله ما بينا واحد يذل. وصل حدها صدق لو ذله لو تنهاب، والتاريخ يكتب هيبتك لو ذل. احنا اهل المواقف والليالي السود ما ينوخذ حقنا لو بذن نقبل. احنا اهل الجفوف اللي بالعرق تنباس سمر وتشيم البزمور هتهلهل. احنا اهل الهلا للضيف والكلفات، اهلها ويا هلا بيها النوى تجبل. بوقت شحت الفزعة وقابلينا الموت، نطينا على السواتر وين المدلل. فزعنا وبوقت كانت الفزعة بروح، كل ما مالت جفوف الزلم تعدل. قبال الماي رحمن ما نطخ الروس، بمسيل دموعكم عود الزلم تختل. قبال الماي رحمن، الماي رحمن ما نهبط الروس، بمسيل دموعكم عود الزلم تختل. على قولة سمير يقول صعدنا على الجبل رماي تسهام، ونزلت غيرنا تلم الغنايم. ظل على الجبل شمرة عصا وتنزاح، وخلى على الغنائم غيركم تنزل. الأصيل يعاتبون عتابي وياك، وعذرا لو عتابي يصير قاسي. الأصيل يعاتبونه، مو كل واحد، الأصيل يعاتبونه عتابي وياك، وعذرا لو عتابي يصير قاسي. عراق عراق الناصرية اجذنبت وياك وتجازيها بمجازر والمآسي. نطتك وين المدلل، وين المدلل فدا تقول المهم يبقى العراق وفدوى راسي. يجاوبني ويرد لي بصوت مذبوح انا مالي ذنب بالباع ناسي. شعب هم مثلك انا، شعب هم مثلك انا شابع جروح ما حد باعنا غير السياسي. شعب هم مثلك انا شابع جروح ما حد باعنا غير السياسي. انت وكرسيك طلعوا، لا تجبرنا على المكروه، انت وكرسيك طلعوا.